بعد ذلك ظهير. عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا منكن مسلمات مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات عسى ربه إن طلقكن أن يبدله أزواجا خيرا مسلمات مسلمات مؤمنات قانتات تائبات عابدات سائحات ثيبات وأبكارا. ما شاء الله. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا. قوا أنفسكم
وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون. صدق الله العظيم. ما شاء الله.